التورتاية بتاعة النهاردة يا بنات مش تورتاية وخلاص، التورتاية بتاعة النهاردة كانت معمولة بكل حب، طلعت كل الحب اللي جوايا ليها. تورتاية النهاردة بمناسبة عيد ميلاد ست الحبايب، كان لازم اعملها لها واعمل لها اكتر حاجة هي بتحبها. عملت لها تورتة فادج موس الشوكولاتة ودي اكتر حاجة هي بتحبها من ايدي. عملت لها احلى مفاجأة وكانت مبسوطة جدا جدا بيها. لو طول اجيب لها نجمة من السما حقيقي هتبقى قليلة عليها. كل سنة وانت طيبة يا امي، وكل سنة وانت في حياتنا وفي اتم صحة وفي احسن حال. ربنا يقدرني وافضل تحت رجليكي طول العمر يا رب. قولوا لماما كل سنة وانت طيبة في الكومنتات، واعملوا لايك لفيديو النهاردة، ويلا نبتدي ونقول بسم الله. علشان اجهز كيكة الفادج، وهي اول حاجة هبتدي اجهزها من قبلها بليلة، هحتاج 3 بيضات بدرجة حرارة المطبخ. هضيف عليهم معلقة كبيرة من الفانيليا. هبتدي بالمضرب اليدوي هقلبهم كويس جدا جدا لحد ما احس ان لون الخليط ابتدى يفتح شوية كده. بعد كده هضيف عليهم 1.5 كوب من السكر الحبيبات. هقلب برضو الخليط ده لحد ما احس ان السكر ابتدى يدوب نوعا ما. انا استخدمت النهاردة المضرب اليدوي، ما استخدمتش ولا المضرب الكهربائي ولا الخلاط. بعد كده هضيف عليهم 1.25 كوب من الزيت الطعام، اي زيت طعام انت حباه وحابة تستخدميه، المهم ان هو يكون لونه فاتح وملهوش اي ريحة مش مستحبة. هضيف عليهم 1.5 كوب من اللبن برضو بدرجة حرارة المطبخ، يعني كل المكونات بدرجة حرارة المطبخ، لو في حاجة في التلاجة نطلعها من قبلها بفترة. اخر حاجة بقى هضيف عليهم معلقة كبيرة من الخل، ما تستغنوش عن معلقة الخل دي، زي ما متفقين بتدي هشاشة حلوة جدا جدا للكيك. بعد كده هبتدي اجهز المكونات الجافة. هحتاج 2.25 كوب من الدقيق. خطوة مهمة جدا ان انا اعدي المكونات الجافة دي على منخل. ضفت عليهم نص كوباية من الكاكاو الخام الاسباني. هضيف عليهم كمان حوالي 1.5 معلقة من البيكنج باودر، يعني حوالي 16 جرام او حاجة زي كده. ضفت عليهم معلقة صغيرة من البن السادة، وممكن تضيفوا عليها كمان معلقة نسكافيه اللي هو البلاك. ضفت عليهم اخر حاجة بقى وهي نص معلقة من محسن الجل. لو موجود عندكم استخدموه، لو مش موجود عادي جدا تقدروا تستغنوا عنه. هقلب بقى بعد كده الخليط ده بالراحة جدا، يعني مش هبالغ في الخفق الخليط، لا بالراحة جدا كده لحد ما كل الخليط يمتزج ببعضه. واخيرا هنزل بنص كوباية مية تكون مغلية. اللي بيميز الفادج هي نص كوباية المية المغلية الاخرانية دي، هي اللي بتدي هشاشة حلوة قوي لكيكة الفادج وبتخليها ناعمة وطرية كده وحلوة قوي. بعد كده بالاسباتيولا وهتأكد ان مفيش اي بقايا للكاكاو او للدقيق او اي حاجة في الخليط من الجناب. بصوا بقى قوام الكيك بيكون عامل ازاي. بعد كده هبتدي اجهز قالب الخبز اللي هخبز فيه الكيك. انا استخدمت صينية قابلة للفتح وهقول لكم ليه بعد كده. فرشتها بورق زبدة، الصينية دي مقاس 28. انا عملتها قبل كده، عملت مقادير كيكة الفادج في صينية اصغر، لو حابين هسيب لكم الصندوق تحت الفيديو تحت في صندوق الوصف تقدروا ترجعوا له تاني. بعد ما غلفتها بورق الزبدة كويس جدا ودهنت طبقة دهنية او طبقة من الزيت تحت ورق الزبدة وفوق ورق الزبدة عشان اقدر اشيلها بكل سهولة. هبتدي اصب فيها خليط الكيك كله. خليكم فاكرين ان الصينية دي مقاس 28، انا مضاعفة النص في المقادير بتاعة الفادج في العادي، يعني انا في العادي مش بضيف المقادير دي. لما ترجعوا للفيديوهات التانية في الصواني الاصغر هتلاقوا ان مقادير كيكة الفادج اقل من كده شوية. هصب بقى كل الخليط ده وهكون مسخنة الفرن على درجة حرارة 180. هدخلها في الشبكة اللي في النص وهولع الشعلة من فوق ومن تحت، هتاخد معايا حوالي ساعة بالظبط. ما تحاولوش بقى تفتحوا عليها ولا اي حاجة. تعالوا بقى اقول لكم ان الكيكة كانت هتبوظ مني بس انا لحقتها. النور فجأة قطع، يعني هي الكيكة بعد ما كانت خلاص داخلة في السوا وارتفعت وكل حاجة، للأسف انا كنت حطاها في الفرن الكهربائي فالنور قطع عليها. الكيك الفرن طبعا برد فالكيك هبط. فطبعا انا اتضايقت وكل حاجة بس مش هوقف نفسي. ابتديت برضو اشتغل عليها وطلعت حلوة جدا، هي ما ادتنيش الارتفاع اللي انا عاوزاه بس ادتني في النهاية النتيجة اللي انا حباها. تعالوا بقى اقول لكم ازاي نعمل القاعدة الدورة بتاعة التورتة، يعني ازاي اعمل قاعدة اجلس عليها التورتاية او ازين عليها التورتاية. هنجيب بولة، البولة اللي تحت دي البيضة.
تكون القاعدة بتاعتها مستوية شوية، يعني ما تكونش اللي هو تميل معايا، يعني تكون القاعدة بتاعتها مستوية كده زي ما انتوا شايفين. جبت عليها صينية كمان مدورة وحطيتها مقلوبة، يعني حطيت الوش بتاع الصينية على الوش بتاعت البولة، وبكده اكون عملت القاعدة الدوارة اللي بنجلس عليها التورتاية او بنزين عليها التورتاية. تعالوا بقى نرجع للكيكة بتاعتنا بعد ما عدى عليها ليلة كاملة. ما ينفعش اقطع كيكة الفادج بالذات وهي سخنة، زي الاسبونج بالظبط، هتعامل معاها زي الاسبونج بالظبط، يعني هخبزها من بالليل وهقوم بقى تاني يوم ابتدي ازينها واجلسها. بصوا بقى، عشان نقطع الكيك بالراحه كده ويطلع معانا مستوي، انا هاخد الحروف، يعني الحروف بتاعه المربع بتاع الكيك كده او الدايره بتاعه الكيك من بره، وهبتدي بالمنشار احددها بالمنشار بتاع الكيك او بسكينه طويله جدا عندنا اقدر اقطع بيها الكيك، هحددها من على الحروف، وبعد كده هبتدي اغرزها من داخل كده بشويش، يعني امشي بقى على الخط اللي انا عملته من بره اساسا. فاهمين ازاي؟ بس كده لحد ما اقطع الكيك هتطلع معايا بكل سهوله، وهتطلع ان شاء الله شكلها مستوي. الكلام ده طبعا للناس المبتدئين اللي اول مره يقسموا كيك ويزينوها ويعملوها. فاهمين ازاي؟ بصوا بقى، هي شكلها انا ما كنتش راضيه عنها، يعني انا في الاول ما كنتش راضيه عن شكل الكيك، لان انا كنت عايزاها مرتفعه اكتر من كده. انا بعمل الفادج بتكون هشه جدا واخف من كده، بس للاسف قطع الكهرباء هو اللي عمل في الكيك كده في الفرن. فاهمين ازاي؟ بس الحمد لله عدت وطلعت حلوه جدا. بعد كده هحتاج قالب شوكولاته 200 جرام، اي نوع بقى، بالحليب او ساده اللي انتوا حابينه، بس اللي بالحليب بتدي طعم للكيك حلو جدا. هحتاج عليهم 100 ملي بالظبط من اللبن، 100 ملي يعني نص كوبايه لبن، اللي هو الكوبايه كوبايه الشاي العاديه، او بالكوبايه المعياريه ممكن اعير اللي هو 100 ملي فقط. فاهمين ازاي؟ لو حسيتوا ان هو تقيل ممكن تخففوه، انما لو خف مننا مش هنعرف نعالجه. المهم بقى ان اللبن يكون سخن جدا، يعني حطوا اللبن على الشوكولاته وهي سخنه جدا. ضفت كمان مكعب زبدة او معلقة زبدة او معلقتين زيت، يكون برضو ريحته حلوة وطعمه حلو زي ما تحبوا. هقلب بقى الخليط ده كده لحد ما الشوكولاتة تدوب تماما. لو الشوكولاتة ما دابتش ممكن ادخله الميكروويف 20 ثانية، وممكن كمان اسيحها على حمام مائي، يعني لحد ما الشوكولاتة تدوب خالص وتبقى بالقوام اللي انتوا شايفينه ده. سيبوها بقى بره، يعني لو وصلتوا القوام كويس ومظبوط سيبوها بره. لو حسيتوا ان القوام بتاعها خف منكم نوعا ما دخلوها التلاجة شوية. بعد كده هبتدي اجهز موس الشوكولاته. هحتاج 250 جرام من موس الشوكولاته، يعني حوالي ربع كيلو من موس الشوكولاته. هتلاقوه في السوبر ماركت او في المحلات المخصصه لحاجه الحلواني. هضيف عليهم بقى اللبن بالتدريج. دول 3 كوبايات من اللبن انا عيرتهم ودخلتهم الفريزر يجمدوا، يعني يعملوا شويه تلج كده او طبقه تلج. مهم جدا ان اللبن يكون وصله تلج، يعني يكون ساقع جدا. فاهميني ازاي؟ هبتدي بقى اضيف اللبن بالتدريج، يعني انا ضفت حوالي كوبايه لبن في الاول وابتديت اخفق. كل ما بحتاج لبن او بحس ان الخليط تقيل قوي ولسه معايا ما نعيمش وما ادانيش الشكل اللي هتشوفوه دلوقتي، بضيف لبن بالتدريج. يعني هو اخد معايا من كوبايه وربع لكوبايتين الا ربع من اللبن. فانتوا ما تضيفوش اللبن مره واحده عشان الموس ما يكونش خفيف معاكم، يعني فاهمين ازاي؟ لا، هو ربع كيلو الموس او ال 250 جرام من الموس هيحتاجوا معاكم من كوباية وربع لحد كوباية ونص او كوبايتين الا ربع من اللبن. فضيفوه واحدة واحدة لحد ما توصلوا للقوام اللي هتشوفوه دلوقتي. بصوا بقى، لما اوقف خفق واجي ارفع المضرب بيدي بوس كده وبيقطع، ما بيمطش معايا ومش سايل. لما اجي كمان اعمله بالسباتيولا كده، يعني لما اخد شويه من الموس واقلب السباتيولا كده ما بينزلش منها. اتعاملوا معاه زي الكريم شانتيه بالظبط يا جماعه، هيديكم نفس النتيجه بس طعمه اغنى واحلى من الكريم شانتيه كتير. بعد كده هبتدي اجهز خليط التسقية اللي هسقي بيه الكيك. هحتاج معلقتين كبار من السكر، وهضيف عليهم نص معلقة من النسكافيه البلاك. ممكن نبدله بنسكويك، وممكن نبدله كمان بالكاكاو، اي حاجة يعني اللي انتوا حابين. بصوا بقى، عشان اعمل قاعدة للتورتة، ده غير القاعدة اللي هنجلس عليها التورتاية، لا قاعدة للتورتة. انا طبعا ما كانش عندي ومش متواجده قوي في المكان اللي انا فيه، فاخدت القاعده بتاعه الصينيه نفسها وقلبتها كده، واخدت فيها شويه من الموس علشان ما تتزحلقش من عليها، وبعد كده ابتديت اسقي الكيك، ودي كانت اول طبقه للكيك. اخدت بقى موس الشوكولاته اللي عملته وحطيته في كيس حلواني.
دي احسن طريقه هتطلع معاكي الطبقات متساويه. يعني انت لو انت ايدك مش واخده على ان انت تعملي تورتايه، دي افضل طريقه هتطلع معاكي الطبقات متساويه. لو ما فيش كيس حلواني ممكن في كيس تلاجة عادي جدا. هبتدي اعمل بكيس الحلواني كده او بكيس التلاجة، واوزع او اساوي بقى الطبقه بتاعه الموس، وبعد كده هجيب طبقه الكيك التانية. هبتدي برضو اسقيها بخليط التسقية، وهي الكيك على فكرة كانت طبقتين بس، يعني كانت طبقتين بس من الكيك، وكانت مدياني ارتفاع حلو جدا وشكل حلو جدا. الطبقة بقى الاخرانية هكمل عليها باقي الكمية بتاعة الموس كلها من فوق كده، وبعد كده هبتدي اغلفها من الجناب. بصوا بقى ال الكيس بتاع الحلواني بيطلع معاكم الكمية او المستوى بتاع الموس متساوي، فاهمين ازاي؟ يعني مش بيخليها ناحية عالية وناحية واطية، لا هيطلعها معاكم متساوية. فانتوا الافضل حطوا الموس او الشانتيه اللي هتستخدموه في كيس حلواني او كيس تلاجة ووزعوه زي ما انا عملت كده. هبتدي بقى اساوي السطح من فوق في البداية اول حاجة، وبعد كده البواقي اللي هتنزل دي انا هغلفها في الجناب. انا مش محتاجة اغلف الكيك كويس من الجناب، لان انا هغطيها اصلا بطبقة شوكولاتة مبشورة زي ما شفتوها في اول الفيديو، بس انا عايزاها تكون متساويه. فاهمين ازاي؟ ما تكونش حته اعلى من حته، او جنب اعلى من جنب. هاخدها بقى بعد ما جلستها كده اول تجليسه، هاخدها في الفريزر لمده نص ساعه، او في التلاجة لمده ساعه على الاقل. بعد كده هطلعها هتكون طبقة الموس تماسكت. فاهمين ازاي؟ هبتدي بقى بالسكرابر كده وهغطسه في مية سخنة، وبعد كده همسحه من المية السخنة، وهبتدي اعيد على التجليس ده واسويه. هسويه الاول من الجناب كده، وبعد كده من فوق علشان يديني طبقة متساوية. بعد كده جبت صوص الشوكولاته اللي كنا مجهزينه، انا دخلته التلاجة لان انا كنت حباه يكون تقيل، حابه لما اصب صوص الشوكولاته على التورتايه ما يسلش وينزل ويتبقى طبقه خفيفه على التورتايه من فوق. فاهمين ازاي؟ انا كنت حابه طبقه الشوكولاته اللي من فوق خالص دي تكون سميكه كده وتقيله. بالسكرابر بقى وبشويش خالص، يعني ما تضغطوش على الطبقة بتاعة الشوكولاتة اللي من فوق علشان ما تلخبطش مع طبقة الموس. بالراحة خالص كده بالسكرابر، وابتديت اساوي الطبقة اللي فوق، وابتديت بعد كده الزيادات اللي نزلت اغلف بيها الجناب. انا مش محتاجاها تكون متغلفة قوي من الجناب. جبت شوكولاتة خام وابتديت ابشرها بالسكينة. ما تبشروش يا جماعة الشوكولاتة بالمبشرة. الشوكولاتة الخام لما تيجوا تزينوا بيها اعملوها بالسكينة. ارجعوا الفيديو قديم هتلاقوني كنت بعملها بالسكينة، وبتكون شكلها احلى والطف. يعني بتكون طبقات بقى، طبقة الشوكولاتة او قطع الشوكولاتة كبيرة شوية، فبتكون باينة معايا من الجناب بتاعة التورتاية زي ما انتوا شايفين كده. بعد كده بقى، ودي خطوة اختيارية، يعني لو حابين تعملوها اعملوها. انا حسيت ان لون الشوكليت او صوص الشوكولاتة اللي من فوق ده لونه غامق كده ومط، يعني مطفي. ابتديت بالسكرابر كده ادهنه طبقة زيت خفيفة جدا، وامشيه على طبقة الشوكليت اللي من فوق، بس طبعا بعد ما دخلتها الفريزر وقعدت نص ساعة. بعد كده بقى ابتديت اعمل خيوط من الجنبين على الحروف، يعني جنبين بس من على الحروف، بالشوكولاتة البيضة او بالنوتيلا البيضة. بعد كده جبت كام واحدة كده من التوت الأحمر والتوت الأسود، وابتديت أحطهم على حرف التورتاية من ناحية الشوكولاتة البيضة اللي زينتها. ده كده كان الشكل النهائي للتورتاية بتاعت ست الحبيب. أتمنى تعجبكم زي ما عجبتها هي كمان. بصوا شكلها في النهاية كأننا فعلا شاريينها من أفخم المحلات. الحاجة اللي بنعملها بحب بتطلع أحلى حاجة وأروع حاجة بجد يا جماعة. طبقات الكيكة بتاعت الفادج مع الموز الاتنين مع بعض طعمهم بيكون حكاية. جربوا وصفة النهاردة وانا متأكدة ان هي هتعجبكم. اكتبولي في الكومنتات رأيكم فيها ايه، وما تنسوش كمان تقولوا لماما كل سنة وانتي طيبة. ما تنسوش تعملولي لايك وتتابعوني على الفيسبوك وعلى اليوتيوب باسم منوعات بوسي، واستنوني في فيديو جديد ووصفة جديدة، واشوفكم على خير وباي باي.